رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون. يسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين. فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا تكرهوا. हाँ के आगे क्या है और उससे पहले क्या है तो किस तरह पढ़ेंगे? हु तकरहू. तकरहू शैअन नहीं पढ़ेंगे. वअसा अन तकरहू शैअन वहुव खैरुल लकुम. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. सब पढ़ रहे हैं ऊंची आवाज से फिर से पढ़ें. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. قل قتال فيه كبير. فيه كبير وصد
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام फिर से पढ़ें وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام फिर से वصد وإخراج أهله منه أكبر عند الله وإخراج إخراجو नहीं है जीम पे सिर्फ पेश है फिर से पढ़ें وإخراج منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم
يسألونك عن الخمر والميسر عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو ماذا ينفقون ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير قل إصلاح لهم خير قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم تخالطوهم فإخوانكم وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم عزيز حكيم फिर से पढ़े إن الله
हकीम। काफ के नीचे जो ज़ेर और बारीक करें। इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.